اليوم وصلنا مدينة حلوة ساحرة وغريبة بنفس الوقت. مدينة بتحس بالحب عم ينتشر بالهواء. وإذا بتسمعوا كلمة حب أكيد عرفتوا عن أي مدينة عم بحكي. نحن اليوم بباريس. ما بتتوقع ابدا يكون هيك يعني بهالحجم، يعني بنشوفه بالمسلسلات بالافلام والصور، انه ايه برج طويل بس بيكون هيك كمان بهالعرض كثير واو. أغلبكم أول ما نحكي لهم عن باريس أول شي بيخطر ببالهم برج إيفل، قوس النصر والشانزليزيه، وأكيد متحف اللوفر. هالفيديو رح ناخدكم بجولة مميزة جوا المتحف. المتحف مو أي متحف، المتحف هو من أهم وأكبر المتاحف بالعالم، وجولتنا مو مثل أي جولة، جولتنا مليانة بالأسرار والشائعات والقصص عن هالمتحف. تاريخه طويل كتير، مليان بقضايا سرقة واتهامات بتزوير ومحاولات تهريب كتيرة. نجح بأنه يكون قصر ملكي مجمع علمي ودولي لأكثر من 400 سنة. أنا حلا، واليوم رح نستكشف لؤلؤة فرنسا مع بعض. رح نعرف أكثر عن الجانب المظلم المرتبط فيه. أكيد لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، ويلا على متحف اللوفر. المبنى الأساسي للمتحف ما بيشبه المتاحف المتعودين عليها، قديم ومميز بنقوشات وتفاصيل معمارية ما بتشبه وقتنا الحالي، لأنه كان القصر عبارة عن قلعة بناها الملك فيليب أوغوست بالقرون الوسطى، واستخدموه كحصن لحماية المدينة من الغزو. وبعدين لمكانه المميز وبنائه العظيم قرروا يحولوه لقصر لملوك فرنسا. بتقول المصادر إن الملك فرانسيس الأول هو أول ملك عاش بالقصر سنة 1546 ميلادي. كان الملك فرانسيس بيحب يجمع الآثار والتحف المميزة عنده بالقصر. بس كيف تحول من قصر لمتحف؟ دقيقة رح جيب كاس المتة. بداية القرن الثامن عشر بلش ملوك فرنسا يجمعوا المقتنيات الفنية ويعرضوها بالأماكن العامة، وهون كان اقتراح الكاتب والفيلسوف الفرنسي دينيز ديترون لتحويل قصر اللوفر لمتحف، وبعام 1973 تم تحويله بشكل رسمي وصار اسمه متحف اللوفر. الغريب بالأمر لو قررت تزور المتحف وتوصل لعنده رح تستغرب شوي. رح أحكي لك ليش. ببساطة رح تلاقي هرم زجاجي وحواليه 3 أهرامات صغيرة بنص ساحة المتحف. مبنى كتير قديم مع هرم زجاجي مودرن، والله كتير غريبة. بالحقيقة بالقرن الماضي بسبب زيادة أعداد زوار المتحف صار دخول الزوار للمبنى الرئيسي كتير صعب، بطل قادر يستوعب كل هالأعداد. فطلب الرئيس الفرنسي وقتها من المهندس المعماري الصيني الأمريكي AMB بتصميم هرم زجاجي ليحل هالمشكلة وينظم دخول الزوار، وفعلا تم تصميمه وبنائه سنة 1989 وصار معلم من معالم باريس لوقتنا الحالي. بس ما تفكروا رح تقدروا تدخلوا مباشرة، فنحن نطرنا 2.5 ساعة مع انه حاجزين تيكت تحت الشمس وتحت الشتاء لحتى دخلنا على المتحف. يعني كثير عدد الزوار رهيب، رغم انه نحن جينا يوم الخميس قلنا بركي ما نعطلق نهايه الاسبوع انه ممكن شو اسمه يكون عدد الزوار اقل، بس نفس الشيء وما كان معنا تيكت، فإننا خلص اذا حجزنا تيكت ممكن ندخل اسرع، بس نفس الشيء صرنا ساعه ناطرين مع انه معنا تيكت وحاجزين قبل 3 ايام، وما بعرف قديش لحتى بظن لسه بدنا ننطر كمان ساعه لحتى نقدر ندخل. هلأ نرجع لموضوع الهرم، لأنه أخذ ضجة واسعة على مستوى العالم، وكان هالشي لسببين. أول سبب إنه الفرنسيين استغربوا واستهجنوا وجود مهندس صيني أمريكي ليشرف على بناء الهرم، إنه ما عنا مهندسين فرنسيين لحتى يعملوا هذا الهرم. والشغلة الثانية كان هو سبب ديني، لأنه اللي شاف أو قرأ شفرة دافنشي يعرف كيف تم ربط الهرم بفكرة الشيطان وفرسان الهيكل بعدد الألواح اللي هو 666 36. أما العدد الحقيقي للألواح 673 مثل ما حكى الفريق الهندسي المسؤول. بدكم الصراحة برأيي إنه هاي الأهرامات عطت لمتحف اللوفر ولباريس منظر خيالي بالليل. تعالوا ننسى الشكل الخارجي ونركز على الداخلي. بالنسبة إلي دايما بشوف في الجوهر أهم من المظهر، رغم من كل الجمال والسحر اللي بيعطينا إياه المتحف من برا، بس لسه اللي مخبيلنا إياه جوا أحلى بمراحل وبسنوات ضوئية. تعالوا ندخل جوا ونسافر عبر الحضارات.
المتحف من جوا كتير ضخم، فقررنا ناخد خريطة مشان ما نضيع، بس ما تفكروا هالخريطة ساعدتنا كتير، فضلينا 7 ساعات لحتى قدرنا نشوف جزء صغير فقط من المتحف. المتحف مقسم لأقسام حسب الفن وتاريخه. كل يلي زار المتحف من قبل نصحونا نزور القسم المصري. أول شي لأنه هو أكبر وأمتع قسم، بنشوف فيه مجموعة ضخمة من الآثار المصرية مثل تمثال الملك رمسيس الثاني، تمثال أخناتون، وتمثال امنحتب. فوق ال 55 ألف قطعة أثرية بخلوك حاسس حالك بمتحف من متاحف القاهرة العظيمة. بعد القسم المصري توجهنا لقسم آثار الشرق الأدنى اللي بيمثل كتير حضارات قبل الميلاد، وهي أقرب للفترة الزمنية اللي تواجد فيها المصريين القدماء أو الفراعنة. بنشوف بهالقسم الحضارة السومرية والأكادية إلى جانب آثار الإيرانية. من أشهر القطع الموجودة بهالقسم ثور المجنح ذو الرأس البشري. وهلا بنكفي على قسم الآثار اليونانية والرومانية. بهالقسم بنشوف مجموعة من الآثار الخاصة بمنطقة حوض البحر المتوسط، وحتى فيها آثار بتعود للعصر الحجري للقرن السادس الميلادي. من أشهر القطع الموجودة بهالقسم هو تمثال فينوس دي ميلو المصنوع من الرخام. جناح الفن الإسلامي بتميز باللوحات الفسيفسائية وبالسجاد العجمي. لباس صلاح الدين الأيوبي وأكثر من 2500 قطعة بتعود للعصر الإسلامي. تم افتتاحه عام 2012 من قبل الوليد بن طلال، وبهالقسم بتحس فيه سحر إسلامي خاص ومهيب. المتحف بضم لوحات فنية مميزة ونادرة، وأهمها لوحة الموناليزا، اللوحة الأشهر بالعالم اللي رسمها الفنان الإيطالي المثير للجدل ليوناردو دافنشي. وهاللوحة إلها قصة طويلة رح أحكي لكم إياها بنهاية الفيديو. ولوحة فينودو ميل، لوحة العشاء السري، ولوحة ليبرتي ليدينج ذا بيبل. التنقل بين أقسام المتحف مو عملية سهلة ولا سريعة. تخيل لو قررت تشوف كل القطع الأثرية الموجودة بالمتحف أنت بتحتاج ل100 يوم. أنا عن حالي وقت عرفت هالمعلومة انصدمت إنه شو هالمتحف معقول بدي 100 يوم؟ بس وقت عرفت إنه بتكون من 380 ألف قطعة أثرية وأكثر من 35 ألف لوحة فنية فحسيت هذا الرقم جدا منطقي. وأنا متأكدة إنه من جمال هالقطعة وسحرها ما رح تحس ابدا بالوقت وانت جوا، كأنك دخلت متاهة بس انت بنفسك ما بدك تطلع منها. تخيلوا 7 ساعات ضليت جوا وبدون ما اخذ استراحة وما حسيت بالوقت. صار المتى بدها تجديد، يلا نجددها. وانت عم تتنقل بين القطع الأثرية المميزة أكيد رح تسأل حالك سؤال: كيف قدروا يجمعوا كل هالآثار؟ أنا متأكدة إنه سؤالك بريء، بس الجواب ما رح يكون بهالبراءة. بصراحة متحف اللوفر من أكثر المتاحف بالعالم اللي انشهر بقضايا سرقة لمقتنيات وآثار من موطنها الأصلي، من اتهامات بتزوير قطع معدنية لمطالبات حقيقية وعلنية من متحف اللوفر لإعادة بعض الآثار اللي أخذوها بشكل غير شرعي. بالحقيقة هالموضوع شائك شوي. مثل ما بنعرف إنه فرنسا احتلت كتير دول من العالم، وسبب احتلالها لهالدول فأخذت كتير من هالآثار وهربتها لبلادها، وفي بعض الآثار تهربت بطرق غير شرعية. بعض الآثار انشرت واندفع حقها أو أقل بكتير من حقها وقيمتها، لأنه وقت الشعوب ما بتعرف قيمة الآثار ففي دول تعرف تستغل هيدا النقطة، وفي آثار انهدت بطريقة كتير ودية من قبل بعض الحكماء. أكيد عرفتوا عن مين عم بحكي، لحتى يحسنوا العلاقات السياسية الدولية بين البلدين للأسف. لأن كما تدين تدان، فأي حدا ممكن يسرق رح يجي يوم وينسرق. متحف اللوفر بحراسته الشديدة تم سرقته. تتذكر لوحة الموناليزا اللي ذكرناها خلال الفيديو؟ هي اللوحة هي سبب كل هالمشاكل. بيوم من الأيام قرر أحد العمال اللي بيشتغلوا بالمتحف في أمور الصيانة يسرق لوحة الموناليزا، فتخبى بخزانة وبالليل قدر يسرقها ويهرب فيها لإيطاليا حيث موطنها الأصلي، وعرضها للبيع هناك لحد ما شافها أحد التجار وخبر السلطات بمكانه وقدروا يرجعوها لمتحف اللوفر. هلا بس ما بنعرف إذا فعلا رجعوا اللوحة الأصلية ولا لوحة تانية. حادثة السرقة هاي عطت للمتحف واللوحة شهرة غير مسبوقة، وصارت من أهم وأغلى اللوحات في العالم بسعر 782 مليون دولار. برأيي هالقصص والشائعات هي اللي خلت الناس يكون عندها فضول لحتى تزور هذا المتحف. فمتوسط عدد زوار المتحف في الوضع الطبيعي من 9 ل 10 مليون سنويا، أما بسبب الجائحة نزل عدد الزوار ل 2.5 مليون زائر. كل شي هذا سمعتوه من معلومات جمعناها من وثائق وتاريخ ومن الشغلات اللي شفناها وقريناها عن المتحف، بس بالحقيقة رأيي كان إنه كان غير منظم، وكان كتير في من الزائرين عم ياكلوا على أرض المتحف، يعني مو بس بالمطاعم والكافتريات المخصصة للأكل والشرب.
وهذا الشيء كان سبب لي كثير من الصدمة ومن الفوضى، انه كيف عم تاكلوا بمتحف اللوفر؟ لانه لوحة الموناليزا قبل ما نوصل عليها بكم يوم كان احد الزائرين كب عليها سط اللبن. ليش ما بعرف. هلا لوحة الموناليزا كانت الحراسة مشددة عليها كتير، أكثر من باقي القطع والآثار يلي فيك تلمسها بكل سهولة، وهذا الشيء كمان استغربته، إنه معقول هالآثار والقطع ما أصلية لحتى خلونا نحن نلمسها؟ في كتير كانت غرف من القصر أو المتحف مسكرة ما فينا ندخل عليها أبدا، وفي قطع كانت محطوطة بالزجاج كمان ما فيك تلمسها، وحسيت إنه هي ممكن تكون هي قطع أصلية. بالأخير هاد متحف اللوفر ومدينة باريس قد ما حكينا عنهم إنه في فوضى، في شغلات أصلية في شغلات مو أصلية، بس ما فيك ما تزورهم. لهيك بلشت سلسلة المتاحف بمتحف اللوفر من مدينة الحضارة والتاريخ العريق باريس. إذا عجبتكم هاي الحلقة وحابين نكفي بهالسلسلة لا تبخلوا علينا بلايك واشتراك بالقناة وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. كمان إذا زرتوا المتحف فيكم تكتبوا لي معلومات إضافية لحتى الناس تشوفها. اللي ما زار المتحف يعتبر هذا الفيديو خص نص له لحتى يتعرف على آثار وحضارة متحف اللوفر. سلام.